راس المال اللي عندي ماشي الفلوس، راس المال هو ديك l'expérience في ال advertising، ال sales وال marketing. الا مشى الساط راس المال، مشاو الفلوس اللي كيصحابك انت هو راس المال، راس المال مشاو الفلوس. الا مشى الفلوس كان باقي the fucking experience، باقي نفس العلاقات. ترجعوا الساط بالزربه، على حقاش déjà حنا des experts في هاد الشيء. انت الساط ما كرهتيش تخدم اليوم بالليل واحد السبعة ووريوك السر، وغدا مع الصباح تنوض عندك الفلوس والحديد والدار وكل شيء. باغي تولي expert في اي مجال خصك تضرب 10000 ساعة. فكر الساط مزيان وتوكل على الله وبدا ديك 10000 ساعة ديالك. انت كتشوف المشكل كتشكى منه، انا كنشوف المشكل انه فلوس، خصك تجي تحلو لنا انت ولا يحلو شي واحد باش ياخذ الفلوس. المشكل ماشي مشكل، المشكل هو فلوس، ولكن تعلموك تهرب من المشكل، donc انت indirectly كتهرب من الفلوس. Yo bro، صراحة ما خصك حتى شي حاجة، خصك شوية الخدمة، ماشي الخدمة سمع شوية تقول لي شهر انا باغي نولي، ولا شهرين ولا عام ولا عامين. No bro، خصك واحد 10000 ساعة، ومن وراها الساط غادي تولي شديد، وملي تولي شديد خصك تخدم واحد 10000 ساعة اخرى، وملي غادي تخدم بال 10000 ساعة اخرى من بعد ما وليتي شديد ولات عندك واحد l'expérience كبيرة، ديك الساعة توصل لواحد ال niveau هارب، خصك 10 سنين. وما تقولش لي باغي نخدم ما عرفتش اش نخدم، وريني exactly شنو نخدم. صاحبنا راه الناس ولاو fucking millionaires في كاع المجالات، وبالتالي اختار داك المجال اللي انت مرتاح فيه وخدم فيه مزيان، وغادي توصل فيه كاع المجالات توصلوا فيهم عباد الله. عندك des exemples، عندك مع ال design كاين بزاف ديال ال designers millionnaires. خليني من الهضرة قول لي شي exemple عربي، انا نقول لك exemple عربي. كاين واحد السيد مصري سميتو فؤاد بداوي اللي thème واحد سميتو صحيفة مدخل ليه اكثر من المليون ديال الدولار. جماعة هذا thème واحد ديال واحد خونا عربي، وهو عنده بزاف les thèmes، دار ملايين الدولارات الساط من ال design. انت motherfucker جالس كتقول الساط عنده موهبة، ما عنديش موهبة الساط، جالس كيتعلم ال design وخسر 10000 ساعة، راه ما وعرش عليك بشي حاجة، راه حتى شي حاجة. انا واحد من les clients ديالو اللي شريت 3 ديال les thèmes ديالو في الماضي، الساط ما وعرش عليك هو بشي حاجة، واعر عليك انه جالس كيتعلم ال design 10000 ساعة. انت ما باغي دير حتى شي حاجة في حياتك، انت باغي توصل اليوم قبل غدا، هادي هي مشكلتك. كاين بزاف designers الساط كيتشكاو الفقر والجوع وكذا، على حقيقة ماشي designers واعرين، وملي كيشوفوا شي designer واعر كيصحابو موصل ما بين ليلة وضحاها، ولا ملي كيشوفوا شي لعابه الكره واعر، ولا ملي كيشوفوا شي لعابه ال basket واعر، ولا ملي كيشوفوا شي مغني واعر. هذوك الناس اللي كتسميهم واعرين شدوا مجال واحد وضربوا فيه 10000 ساعة، منها القراية منها الخدمة منها كيجربوا منها كيتقاتلوا مع الوقت وكيواجهوا مشاكل وكتجيهم مشكلة وكيتقاتلوا معاها باش يحلوها، ما كيخوش ال domaine لانهم لقاو فيه مشاكل، كيبقاو فيه وكيبقاو مقاتلين. وبعد ما ضربوا فيه ديك 10000 ساعة، ديك الساعة ولاو des experts في داك ال domaine، ومن وراها معلم تيولي تيتكبوا عليك الفلوس من غير حساب، ماشي بين ليلة وضحاها، وباغي انت الفلوس بالزربه وباغي توصل بالزربه وباغي غدا مع الصباح تعيش. وهكذا تيستغلوك الصم motherfuckers، تقول لك اجي نوريك كيفاش دير الثروة بالزربه ونبيع لك واحد ال cours وغادي يبيع لك وغادي يدي لك رزقك ديال كيفاش دير الثروة بالزربه ودير الفلوس بالزربه، وانت طماع والطماع كيقهروا الكذاب، وهكا غادي ينصبوا عليك اصاحبي. صاحبي كتاخذ الوقت اصاحبي. Donc ما بقاش تسولني شنو ندير معلم، لان الدنيا عامرة مشاكل، لان انا يوميا كنشوف المشاكل، فين ما درت كيبانوا لي المشاكل وتيبان لي خاص شي خونا اللي يجي يحلهم، شي خونا اللي ضرب شي expérience اللي كتسمح ليه انه يحل المشاكل على واحد المستوى كبير وواحد ال scale كبير. انت كتشوف المشكل كتشكى منه، انا كنشوف المشكل انه فلوس، خصك تجي تحلو لنا انت ولا يحلو شي واحد باش ياخذ الفلوس. المشكل ماشي مشكل، المشكل هو فلوس، ولكن تعلموك تهرب من المشكل، donc انت indirectly كتهرب من الفلوس، واللي خاص تتعلم بلي المشكل تيساوي فلوس. شوف الساط واحد المشكل كاين يوميا كنشوفو، البيشان ديال القهاوي فين كيجلسوا الناس على برا في القهاوي في المغرب، البيشان ديالهم كي دايرين من الفوق موسخين مقلقين، ما كايناش شركة وحده كتغسل البيشان في المغرب تجي تغسل لهم ال bâche. حسب الساط شحال من مدينة كاينه في المغرب، حسب شحال من قهوة كاينه في كل مدينة في المغرب، ما كاينش شي خونا اللي جا دار شي شركة منظمة اللي زوينة اللي عندها ال matériel باش تغسل البيشان بلا مشاكل، لان ال bâche كيسوى ملايين وصحاب القهوة كيخافوا على ال bâche. مني انا ما كرهتش واحد الكافي، عندي واحد الكافي اخر partenaire فيه، ما كرهتش تجي عندنا واحد الشركة كل شهر تغسل لينا ال bâche بواحد 500 درهم في الشهر، تجلس فيه قسمين المكانة، طلع الفوق بلا ما تريبو بلا ما تجرحو بلا ما والو، تغسلو. ما كاينش في المغرب الساط. Donc ما تبقاش الساط تقول لي الساط ما تقولش لنا الافكار، الساط راه الافكار كتعطاهم الله، انت ما باغيش تتحرك. شوف غير الميولات ديالك، شوف غير المشاكل فين كاينه، غادي تتحرك راه كاين تما الملاير، ولكن انت ما عندكش الاستعداد وغير مؤهل باش تضرب دوك الملاير. قول لنا لا خويا السيمو، قول لنا اش نديرو خطوة بخطوة. الساط اش كيفاش خطوة بخطوة؟ راه عالم هذا كبير، كاين شي وحدين يمشيو في ال design، كاين وحدين يمشيو في الغناء، كاين شي وحدين يمشيو في تنظيم الحفلات اللي مجال فيه حتى واش لا مشاكل، لا حليتي هادي دير الملاير معلم. غتبدا ال design، غادي كتعلم من بعد واحد 200 ساعة اللي خدام كتقاد شي لوغوات صغيورين على قد الحال، Fiverr كضرب $5، من بعد 10000 ساعة تولي عندك واحد l'expérience ديال تقدر انت تقاد واحد ال thème اللي t'accepta في ThemeForest وتولي تضرب des millions ديال الدولارات. هذا ال design الصاط، واي مجال عطيتي 10000 ساعة، سوا البني سوا تا plomberie اللي انت كتحقرها، كاين الناس ولات سوا l'électricité سوا اي مجال غتولي منه مليونير الا تخصصتي فيه وعطيتي 10000 ساعة. كتشوف شي développeur واعر كتقول واه ال développeur هذا موهبة، السطر موهبة ما تلعب، جلس كيتقاتل مع ال développement، كيتواجه مشاكل وكيحل دوك المشاكل وضرب 10000 ساعة في ال développement، وديك الساعة ولا كيبان لك موهبة. السط ما كايناش موهبة، كاينه 10000 ساعة. انا الصاد اللي كتشوفني هكا خدمت 2004 و5 و6 و7 و8 و9 و10، خدمت هاد السنين كاملة جمعت فيها $7000. bien sûr كاين فلوس كنصرفها وداك الشيء، في الاخر اللي عندي في ال compte هو $7000. جات 2011 مع الخبرة accumulات، اشنو غادي يطرا؟ 2011 غادي نكون كملت 10000 ساعة معلم، ومع الخبرة اللي تاكيمولات في ال marketing وال sales وال advertising غادي ندير اول مرة غادي ندير $200000، اكثر من $200000 في عام واحد الصاد، بعد سنين على قبل 7000. اقسم بالله الا خدمت 2004 كاملة كانت تقاتل على قبل 163 ولا $167 exactly. تقاتلت عام كامل على قبل 163 يا $167 قسما بالله. ولكن الصاد الناس ما عندهاش الصبر اصاحبي، الاكثرية اللي تيشوف 163 اصلا ما تقاتلش عام، كلشي كيتقاتل سيمانه ولا شهر كيمشي في حاله، ما تقاتلش عام. ولكن انا كنت كنتعلم معلم، ما كنتش جايبه غير الربح، بغيت حتى 10000 ساعة وديك الساعة نشوف واش كاين الربح. قليل اللي عنده هذه العقلية. حاليا شنو هو راس المال اصاحبي؟ راس المال اللي عندي ماشي الفلوس، راس المال هو ديك l'expérience في ال advertising ال sales وال marketing، اللي حاليا الشركة يقدر دير هذا الرقم هذا ديال 200000 في يومين 3 ايام لا تعطلنا. راس المال هو دوك العلاقات اللي درنا، راس المال هو دوك الناس اللي عرفنا في خلال هاد السنين، راس المال هي ديك l'expérience اللي جمعناها خلال هاد السنين، راس المال هما دوك المشاكل اللي تلاقينا معاهم في هاد السنين هادو ولقينا ليها حل باش ما نطيحوش. الا مشى الصات راس المال مشاو الفلوس اللي كيصحابك انت هو راس المال، راس المال مشاو الفلوس. الا مشى الفلوس كامل باقي the fucking experience، باقي نفس العلاقات، باقي نفس كلشي. ترجعوا الصاد بالزربه، على حقاش déjà حنا des experts في هاد ال shit هذا. عاوتاني عاود رجع ل your fucking shitty life ديالك، كيتصور علينا انه expert. الصاد ما كاينش باش نتصور عليك 10000 ساعة، انت ما باغيش تضرب 10000 ساعة، باغي تولي expert في اي مجال خصك تضرب 10000 ساعة. فكر الصاد مزيان وتوكل على الله وبدا ديك 10000 ساعة ديالك. انت الصاد ما كرهتيش تولي عايش ديك ال five stars life، غدا مع الصباح تخدم اليوم بالليل واحد السوايع ويوريوك السر اللي تيقندوه الخوت، وغدا مع الصباح تنوض عندك الفلوس والحديد والدار وكلشي. بالمناسبة كنت من الله بديت شي اخوان كنتصادفوا مع داكشي ديال ال SEO السيبه اللي طرات في جوجل، داروا الفلوس وكيمشيو في حالهم لانه ما كانوش des experts، لقاو واحد الموجه وركبوها، والناس اللي كتركب الموجه كتمشي في حالها كتسيق بعد واحد المدة. بالعكس الصاد الا كنتي expert في شي domaine غتبقى فيه وما عمرك ما غادي تمشي. ال marketing وال sales غادي يبقاو فوق هاد الكره الارضية حتى نهار الى ان يرث الله الارض وما عليها معلم. ما عمر غادي يسالي ال marketing وما عمر يسالي ال sales. كاينين des millionnaires من ال design، كاينين des millionnaires programmeurs developers، كاينين des millionnaires مغنيين، كاينين des millionnaires اساتذة، كاينين des millionnaires في البني، كاينين des millionnaires في الاتصالات، كاين des millions في كاع المجالات اصاحبي. علاش كتمرض راسك؟ كاين des millionnaires من ال e-commerce، كاين des millionnaires من ال dropshipping، كاين des millionnaires من ال développement ديال ال video games، كاين des millionnaires من امازون. كاين حتى الله صاحبي. علاش كتبقى قول لينا اين مجال خدام؟ الصاد كاع المجالات خدام. نعاود ونرجع نقول لك كما قلت لك البارح، راه المغرب ماشي المشكل فيه، المشكل فيك انت. حتى دابا المشكل فيك انت، ماشي في ال domaine. اي domaine تبعتي غادي يخدم، انت باغي يخدم بالزربه وانت ما عندكش الساروت، انت ما عندكش l'expérience، انت شخص غير مؤهل. خاصك تريح تخدم، خاصك الصاد تريح وتخدم وتتعلم وتعطي لراسك الوقت. خاصك تعطي لراسك 10000 ساعة، ملي غادي تعطي لراسك واحد 10000 ساعة وغادي تولي expert، كاع البيبان غادي تحل قدام، كتولي عندك الساروت من الماء دزتي طق طق كتحل كدوز ومبروك عليك الصريفه معلم. وحاجه اخرى الصاد كما قلت لك راه المشكلة كتساوي فلوس، donc ما تبقاش تشكى باش نطلق موسخين عندنا في البلاد. الصاد تما كاينه الفلوس اصاحبي، يلاه كون راجل ونتحرك ونقيهم لينا ودير الفلوس. ما تبقاش اصاحبي تشوف المشكل كيساوي فلوس. تعلمتي تشكى صاحبي وعلى بلاد الجو ديالها داير كي الحبس، كل صباح كتنقى الطوموبيله موسخه. مزيان اصاحبي عباد الله توسخ لهم الطوموبيلات باش انت دير لهم واحد l'abonnement ديال غادي نجي نغسل لك الطوموبيل كل نهار، تنوض مع الصباح تلقاها مغسوله. ها انت بديتي كتدخل الصرف الصاد. بغيتك الصاد بالرجوله تولي entrepreneur في التفكير ديالك، ما تبقاش تلصق مع عباد الله في المشكل وهما كينقروا، ما تكونش انت حمار كتنقر. انت ما تخرجيش باش تنقر، انت تخلقتي باش ترجع اللور وتشوف المشكل وتقول الصاد كيفاش غادي نستغل هذا المشكل.